السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم ما يلقاكم كامل مهنيين. اليوم ان شاء الله رجعت لكم فيديو كله طاقة ايجابية، راح ينحي لك هذاك العجز اللي راح حاكمك. نقول لكم تبعوا la vidéo تاع اليوم، روتين بزاف شباب، تحفيز، النشاط، ترغوين، روتين كما يحب خاطركم. وكذلك شاركت معكم وصفه تاع ال madeleine يوجد فيه 5 دقائق. هنا بديت لكم la vidéo نتاعي بهاد الماكلة تاع وليدي، درتها له طيب. كنت هنا درت البطاطا وزروديه وشوية كابويه ودرت لهم الماء ودرتهم يطيبوا لي. انا دائما نسبق بالماكله تاع ولدي parce que باش كي ينوض يلقى الماكلة نتاعو واجدة. ورحت هنايا تاني كندير الفطور ديالي. اليوم حاولت ندير حاجة خفيفة هكا الفطور باش فيه ساعة توجد لي. كنت هنا درت cuisses تاع الدجاج، ضفت عليه بصله مربيه وحبه تاع الطماطم مربيه، درت راس الحانوت، شوية فلفل احمر وشوية كركم، شوية سكينجبير وشوية فلفل كحل، وكذلك القزبر والملح. اللي تحب المعدنوس دير المعدنوس، ودير فتح عليهم شوية تاع الماء. هنايا غطيت على ال plat تاعي، mais في الاخير قلت لا راح نضيف عليهم البطاطا ونديرها directement في ال plat وندخلهم يطيبوا. انا هنايا كنت زدت ضفت كذلك اوراق تاع الرند، وهنا كي غطيت ال plat تاعي كنت عادة ما فكرتش هكا بلي نزيد ندير فيها البطاطا، mais قلت علاش نروح نطيب هاد اللحم وحده يعني في ال four، نزيد معاه البطاطا هكا باش تجي هذيك ال plat مجمره، تجي ما شاء الله، يجي هذاك اللحم يشهي شهيتكم في الجنة. انايا رحت نحيت ال tapis تاع بيتي، درتهم هكا يسمشوا. وهنايا كان الكتكوت نتاعي ناض، بديت به هو الاولي، يعني كي ناض نروح نسبق به، نبدل له، des fois هكا الصباح ندوش له، كل مرة وكيفاش. هنايا كان عادة نايض، غير لعبت معاه شوية. انا ما نضيعش كامل الفترة كي يكون هكا مليح وعاقل وما يكون لا يبكي لا حتى حاجة، نلعب معاه. من بعد نروح نبدل له ونحطه في بلاصته. من بعد دخلت للبيت تاع بناتي. صدقوني هنايا كنت نوض شوية retard وقلت كاع ما نصورش، mais لقيت روحي ما وجدتش الفيديو تاع الاربع تاع هاد السيمانة. اما لا قلت والله غير نصور ونحط لهم هكا شوية فيديو فيه شوية تحفيز ونشاط. كنت قلت لكم هنا دخلت لل chambre تاع بناتي، كانت حالتها حاله. اليوم كنت عولت نسيقها كما قلت لكم، des fois نجففها و des fois نسيق. انا راني دايرة نهار بنهار، mais الكوزينة نقول لكم بلي نسيقها des fois زوج خطرات في النهار، des fois مرة. المهم الكوزينة دائما تتسيق، mais البيت تاع بناتي نهار نسيقه ونهار ما نسيقهاش، هو وبيتي والصالون. هادو مرات نسيق ومرة نجفف. انا كنت سيقت كامل الحالة، فحفحتها بالطبع والشان. اي اللي راه حكمها العجز نقول لك يا ديري ال courage، كملي la vidéo، ديري لي j'aime، تعليق، ايا ونوضي للشغل ديالك. وهنايا كملت البيت تاع بناتي، فحفحته، كنت كملت كاع الدار باش نكون صادقة معكم. يعني كنت نخدم في بيتي بناتي، سيقته même الدار complet سيقتها. وهنايا رحت غلقت الضيق. واش نقول لكم، يعني انا نحب نخدم صوالحي في الصباح ونغلق الضيق هكا شوية 11 تكون الدار تكون مغلوقه باش تبرد لي. mais اليوم كما كنت قلت لكم كنت نوض déjà 11، يا ربي وقتاش بديت يعني التسياق، ماشي كنت الا جوايه 12:30 هكاك الوحدة باش غلقت الضياق. معليش، المهم الحالة تهوات. وهنايا كانت الماكلة تاع ولدي وجدت هاد اللقطة normalement، وانا نسيق هكاك الماكلة تاع ولدي كانت وجدت. رحت هنايا ميكسيتها مليح هكا باش نعطيه يفطر. هنا كاين هو ناض لكم جوايه لا 12 ولا، المهم هو ناض موراي ماشي معايا. عطيته كي ناض قعد شوية هكا فايق، من بعد فطرته. وهنايا كنت déjà درت ثاني الكسوة تنغسل. هنا كانت ça y est ماشينه وجدتها لي، يعني لو كان جات غير تكمل خيرها وتخرج تنشر ملي. نشرت كامل هذيك الكسوة وديرتها تيبس. صدقوني هنايا الكسوة غير نشرتها، رحت فطرت بناتي وفطرنا. نقول لكم باللي كانت يابسة، دخلتها ما خليتهاش كامل في السمش، parce que الكسوة كي تخليها في السمش تحول. وهنايا هذا هو الطبق نتاعنا كان وجد. شفتو كي درت فيه هذيك البطاطا، يعني جات هايلة وبنينه، يعني جات مجمره واش نقول لكم. وهنايا كنت روحت نتهلا في روحي، كي نكمل صوالحي لازم هذاك الدوش ما نستغناش عليه. يعني اما des fois ندوش هكا الصباح كي نوض، كي نحس روحي نايضه فشلانه وكلش ندوش الصباح، ومن بعد عاود كي نكمل الشغل نتاعي ندوش، و des fois حتى نكمل الشغل نتاعي وندوش. هنايا غير كملت صوالحي، فطرت بناتي، نحيت هذيك الكسوة وكلش، رحت بديت بروحي دوشت، ودوشت تاني الكتكوت نتاعي. ومن بعد حبيباتي عاود نروح نخدم صوالحي ولا des fois نروح نريح. اليوم كيما تعرفوا كي نوض retard رحت دوشت، ومن بعد رحت يعني دخلت للكوزينه. هنا حبيت نشارك معكم هذا الماسك هايل هايل للوجه. صدقوني حبيباتي هذا القناع بالطين الاخضر. شوفوا هذا كل ما يكمل لي نشري، mais هاد المرة راني معمده نبدل شوية، يعني باش نبقى كل مرة نسيي حاجة. وهايل هايل بالبزاف ننصحكم به. وهنا رحت نحضر معكم هاد ال madeleine اللي يديروا الوصفة في عيناكم، توجد في 5 دقائق. صدقوني كان راني نقول لكم في 5 دقائق، يعني في 5 دقائق تكوني مشطونه جايينك ضياف على غفلة، بغيتي ديري حاجة للقهوة يعني راح توجد بالخف. هنايا واش نحتاجو، انا شوف ما عنديش هذيك اللي العلبة اللي تجي مع ال mixeur، كنت خليتها في الدار الاخرى. هنا جبت هاد البقالة تاع المايونيز، درت فيها 2 حبات تاع البيض، نص كاس تاع الزيت، نص كاس تاع الحليب، نص كاس تاع السكر كيلو بالكاس تاع ام وليد، مغرفه صغيرة تاع la vanille، وكاس معمر مليح تاع السكر تاع الفرينة، وتانيك paquet تاع خميره الحلويات. ونجيبو هكا ال mixeur نتاعنا ونميكسيو هذاك الخليط مليح مع بعضياتهم. المقادير راح نزيد نخليهم لكم في صندوق الوصف هكا، يعني لو كان نكون نسيت كاش حاجة والله في صندوق الوصف ان شاء الله ما نكون نسيت حتى حاجة. نعاود لكم 2 بيضات، نص كاس تاع الزيت، نص كاس تاع السكر، نص كاس تاع الحليب، ومغرفه صغيرة تاع la vanille، وكذلك رشه تاع الملح، وكاس يكون معمر مليح، يعني كاس تاع الفرينة يكون bombé هكا خارج من الفوق تاع الفرينة، ونضيفوا عليه paquet تاع خميره الحلويات الوزن 10 غرامات، ونميكسيوهم مليح مليح مع بعضياتهم حتى الخليط ديالنا يتجانس. يعني ما راح تحتاجي حتى حاجة غير هكا الخليط ديالك كي تيتميكسالك مليح ويوجد لك. روحي جيبي les moules ديالك اللي ديري فيهم ال madeleine وديري فيهم لي كيسات، ومن بعد حبيبتي ديري هذاك الخليط تاع ال madeleine ديريه في les moules. وهنايا تكوني شغلتي الفرن تاعك، يعني شعلتيه قبل ما تبداي تميكسي، تكوني شعلتيه على درجة الحرارة 180 درجة، يكون الفرن يعني سخون كي تدخلي هذاك ال madeleine ديالك. صدقيني ما راحش يطول معك هذاك ال madeleine ويوجد لك. وماذا بيك الصينية ديريها في الوسط تاع الفرن باش ال madeleine تاعك يطيب لك كي من التحت كي من الفوق، يعني ما راحش تحتاجي تشعلي له من الفوق. وإلا طيبتيها في الصينية من التحت اكيد راح تحتاجي تشعلي له من الفوق باش يطيب لك تانيك من الفوق الوجه نتاعو يحمر لك. وهنايا شوفي لي هاد ال madeleine كيفاش جا حميمر ما شاء الله. واش نحكي لكم، même جا خفيف والقوام ديالو هايل هايل. حنا صورت لكم الطاقة تاع الكوزينة طلع على هذيك الشجرة تاع الكرموس. واش نحكي لكم، مع انا نعشق الكرموس غير شوف هذا المنظر يعجبني. وتانيك حبيت نصورو لحبيباتي، راني عارفه بزاف اللي كيما انا يعشقوا المناظر الطبيعية ويعشقوا في الكرموس. هنايا شوفوا لي ال madeleine جا هايل، جا خفيف، جا طالع، اللي تحب ترشه هكا من فوق بالقوقاو ولا اللوز effilé، يبقى لها ليها الاختيار. انا بناتي كانوا دهنوا الحبيبات نتاعهم بالشيكولا من تاعي وتاع الزوج ديالي، خليتهم هكاك parce que انا وليت نقص الحلاوة شوية و ça y est. وهنايا كنت درت القهوة نتاعي طيب كي وجدت لي يعني وجد لي ال madeleine، درت قهوتي الطيب ورحت نوجد القهوة ليا ولبناتي. وهنا تانيك الكرموس كانت وجدت، شوفوا لي هذيك الطابله زادت فيها نص هذاك الكرموس. كما قلت لكم انا من عشاق الكرموس. دوكا غادي توليو تشوفوني دائما حاطه هذاك الكرموس في القهوة نتاعي تاع الصباح يا تاع العشية، انا نموت عليها ونحبها كي تكون في الطابله. وهنايا نقول لكم حبيباتي الى شهيتكم سمحوا لي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. واللي وصلت معايا حتى الاخر تاع la vidéo نقول لكم ما تنساوش حبيباتي ديروا لي j'aime، ونطلب منكم كاع متتبعاتي تلغيوا الاشتراك في القناة وعاود تفعلوا يعني عاود تشتركوا وتفعلوا زر الجرس هكا باش يوصلكم les vidéos نتاعي، parce que المرة اللي فاتت الفيديو ما وصليش كامل للمشتركات نتاعي، يعني وصل لفئة قليله، يعني هذيك المشاهدة الاغلبية من اقتراحات اليوتيوب، يعني اللي خرج من الفيديو صدفة ماشي من المشتركات نتاعي والمتتبعات الغاليات. نقول لكم حبيباتي الغيوا الاشتراك وعاود فعلوه، ودركا نقول لكم ضرب لكم موعد عن قريب.